السلام عليكم. طبعا انتم متخيلين انه ليش انا طالع هيك، اذا مو طالع بوجهي او طالع راجع لكم ب vlog. طبعا السبب هو انه الظهور بوجهي سبب لي مشاكل، صارت لي مشاكل. المهم راح نبدي محتوى ردات فعل على مقاطع الترند اللي تصير. ثانيا احتمال تقييم قنوات المتابعين، راح نسويها سلسلة وراح نسوي تجارب بسيطة، مثل ننشئ قناة fans المستر بيست، او ننشئ قناة fans لابو فلة، ومن هاي الاشياء. واحتمال وفلوقات، ما راح اقطع الفلوقات. الفلوقات مثلا اول يوم رمضان راح اسوي لكم vlog اول يوم العيد ان شاء الله اذا ظلينا طيبين، فلوقات سباحة راح انزل لكم، ما راح اقطع فلوقات. لكن حاليا واذا اسوي لكم فلوقات احتمال ما اطلع بوجهي، فالفلوقات مو شي ثابت، الفلوقات بس للذكرى فقط، للذكرى لا اكثر ولا اقل. وراح نستمتع انا وياكم بهذا المحتوى، وراح امنتج لكم، راح انزل لكم كل اسبوع او كل 3 ايام حلقة، لان راح امنتج لكم مونتاج خرافي. فراح اجرب بكم مقطع امنتج، اشوف اذا كل 3 ايام اقدر راح انزل لكم كل 3 ايام، واذا ما اقدر راح انزل لكم فقط كل اسبوع او احتمال كل خميس. للعلم وتغير صورة القناة واسم القناة، وعن قريب راح يتغير اسم المعرف مال القناة، فلا تتيهون، هاي هي قناتي. والى هنا نصل لنهاية الفيديو، ونقول لكم بس والله تشاو. او اذا تريدون فلوقات فاكتبوا لي نريد فلوقات، فراح اصور لكم فلوقات بدون ما اطلع وجهي او احط افاتار على وجهي. فاذا تريدون هذا الشي قولوا لي بالتعليقات وراح انزل لكم غصبا عني.